والصلاة والسلام على رسول الله. ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. وصفتنا نهار اليوم ماهيش وصفة خاصة بالمطبخ نهائيا. هذه الوصفة كنت انايا بحد ذاتي نحوس عليها بالبزاف، وكي جا هدرت هكذا مع صاحبتي هي من المغرب قالت لي بلي كاينه وصفه هايله، قالت لي ودرتها ونجحت لها 100%. قلت لها اعطيها لي. كي عطاتها لي ولقيتها سهله قلت والله من غير نجربها معاكم. هايله وسهله بالبزاف، وكان ما شفتش بعيني يعني عطات لي تصور كيفاه كانت وكيفاه ولات نكذب نقول محال. انا بحد ذاتي راح نجربها ان شاء الله. هذا الوصفه تكثف الشعر، تعمر هذا كل الفراغات اللي في الراس، ما فيها لا بصل لا ثوم لا زيوت، ما تكلفش اصلا. برك قبل ما نبدا هذا الفيديو نقول اللي دخلوا جدد مرحبا بكم، واللي يشوف الفيديو اول مره نقولوا اشتركوا، فعلوا هذاك الجرس الصغير باش واش ندير يوصلكم ان شاء الله. ونشوفوا هذه الوصفه. هاي نبدا الوصفه. هنا المكون هو الاساسي وهايل. وقبل ما نمد لكم الوصفه دخلت وحوست على كاش معلومات عليه وشفت باللي صح فيه عناصر غذائيه هايله تساعد على نمو الشعر، طول الشعر. هايل. انا الصراحه اقتنعت بها وان شاء الله تجربوها وتشوفوا بعينكم. هنا المكون هو حب الرشاد. هذا الحب ما يكلفش نهائيا، خير من ما نشري برودوي ونشري شامبو يقول لك تطول وما كان حتى فايده. وجربت وما كانش، شعري كل مره يتساقط هكذا بالبزاف حتى جاوني فراغات في راسي. هنا عندي 3 مغارف كبار تاع حب الرشاد، وراح ندير معاهم 2 كيسان تاع ماء نورمال بارد، مش قصدي مش دافي. هنا راح نديرهم على النار يغلو حتى يختار شويه، مش بزاف، دوك نشوفوهم مع بعض ومن بعد نقول لكم كيف طريقه الاستعمال تاعو. هنا هاني درتو يغلي، من بعد ما يطلق اللون نتاعو وتحسيه شويه برك خثير طفي عليه. هاني كل ما شويه نحركو. شوفوا من بعد ما نحيته سبحان الله طلق واحد الماده اللي فيها الجل. هنا راح نصفيه باش نستعمل الماء نتاعو. نصفيه مليح. هنا بلاك نبدل الصفيه لخاطرش كي عاد شويه فيه جيل ما عقبش مليح، يطيح غير بشويه. هذه شويه صفيه واسعه عليها، هاي هبطاتو. نحاول نصفيه غير بشويه ونضغط مليح باش طيخش شويه فيه ديك الجيل بصعوبه باش تهبط. هنا من بعد اللي صفيته شوفوا كيفاه جا. هنا راني كيما كان يغلي حسبت له ما وصلش ل10 دقائق ونحيته وصفيته. راه فم يطلق هذيك الجاله تاعو. هنا تحبي تي ديريه في بورطمونجي تسكري عليه، ولا تحبي ديريه في رشاشه. وطريقه الاستعمال نتاعو وين كاين الفراغات في شعرك ادهني به، وهو شعر نورمال مش شرط مغسول ولا عادي، شعرك تاع يوميا تدهني في المناطق اللي فيها الفراغات وتخليه وتلميه وتخليه تغطيه بصاشي وتخليه. تحبي تباتي به، تحبي 4 سوايع وتغسليه هكذا قالت لي، و3 ايام ورا بعضهم. هو ما فيه اصلا حتى ريحه، يعني ما تتاذيش منه. تدهني نهار الاول وتغطيه الغدوه، من ذاك زيدي في نفس الوقت زيدي ديري بلا ما تغسليه على بعضها. المره الثانيه ثاني نفس الطريقه، حتى المره الثالثه النهار الثالث ثاني بنفس الطريقه، ومن بعد دوشي نورمال.
وان شاء الله تفيدكم هذه التجربه، وراح نجربها معكم ونرد لكم بالخبر ان النتيجه كي شفتها بعيني يعني امنت. وهنا وصلنا لنهايه الفيديو، وما بقى لي غير نقول لكم دمتم في رعايه الله وحفظه. ما تنساوش بارطاجيو مع صحاباتكم، وصلوها لحباباتكم. كاين شحال من طفله راهي تعاني من هذا المشكل كيما انا. ان شاء الله نكون فدتكم وانتم فيدوا حباباتكم. سلام.